ك teenager تو عندي 3 سنين نعمل في self improvement، لاحظت اللي صحابي مؤخرين ياسر في الحياه، مازالوا مدمنين على ال social media، ما يترناوش، ما يفهموا حتى شيء في ال productivity، يسهروا ليلة كاملة يراجعوا ال devoir ات، يولي نومهم زبله. كي يولي نومهم زبله، يوليو ما يكبتيو حتى شيء في ال classe. كي ما يكبتيو حتى شيء في ال classe، تولي ترصيلهم باش يراجعوا ال devoir ات ويجيبوا note باهيه، لازمهم يسهروا ليلة كامله، ويقعد ال cycle هكاك ما يوفاش، عيشه نتاع كلاب. في الفيديو ده باش نعطيك 5 habits نحمد ربي اللي بديتهم وانا صغير، ومتاكد كان تاخذ habit واحدة من اللي باش نقولهم لكم وتقعد تطبقها شهر كامل، حياتك باش تتبدل. ال habit الاولى هي ال bodybuilding، وانا بديت نترانا من اللي عمري 12. وقت بديت في الكورونا، خاطر وقت اخويا يترانا في الدار، قلت خليني نجرب شنو المشكل. جربت عملت push-ups، يا اخي بالسيف عملت كعبه، من غدوه وليت نجم نعمل زوز، وقعدت هكاك نتطور لين ولا ادمان. من بعد كي تحلت الدنيا ونقصت شوية الكورونا، مشيت دخلت للجيم، وانا راني ما دخلتش بك الهدف نتاع نحب نولي بدن، دخلت juste باش نحي العصب، خاطر في الفترة هيك كنت مدمن على اللعب وكنت نرفز ياسر وندخل في حالات هستيريه نتاع عصب. كي دخلت نترانا وليت نصب في ال énergie هيك كل في بلاصة تصلح على الاقل. تعدى شهر، شفت روحي في المرايه، نلقى روحي بدن، قلت والله c'est bien. من بعد دخلت القرايه، نلقى روحي الوحيد بدن في ال collège. تعرفوش عملتي الشعور كي تبدا الوحيد بدن في ال collège، يبداو البنات كل يحبوا يصاحبوك. نمشيو لل habit الثانيه، deep work. ال habit هذيك تبدا تعملها تحلك بيبان في حياتك عمرك ما كنت تنجم تحلهم، خاطر تربحك برشا وقت. كان مش من ال habit هذه، راني السنة ما نظمتش événement، ما تلهيتش بال coaching business نتاعي، ما قريتش خمسة ولا ستة كتب، وراني متعلمت حتى skill، لا web design، لا editing، لا marketing، لا sales، لا شيء، وراني ما جبتش 16 معدل وانا نعمل في هذا كله، وراني ما تعلمتش boxing، وراني ما وليتش نجري 15 كيلومتر، وراني ما ترينيتش باش نجمت نحافظ على ال muscle mass نتاعي. فهمت قوتها ال habit هذه؟ كان نمشيو نهزو انسان random من ال lycée نتاعي ونسالوه شو عملت السنه، يقول لك قريت، تقول له جبت 19، يقول لك لا، جبت 9 ونجحت بال ambulance. اي، وشنو اخر؟ تفرجت على مليار فيديو تيك توك، مليار فيديو انستغرام، تفرجت على 150 ماتش، وعديت 10,000 ساعة نسكرولي على الفيسبوك، ومن بعد زدت عديت 100 ساعة واحدة أخرى نحكي مع طفل فماش نوليو صحاب. زيد نكمل نحكي، خلي نعطيك تو كيفاش تعمل deep work ونتعداو لل habit اللي بعدها. سهلة ياسر، تو وين ما عندك خدمة تعمل deep work. قول له سيادتك تحب تعلم video editing، تمشي اليوتيوب، تشوف course بوساعة، تحلو، تسكر بيتك، تسكر تليفونك، وتبدا تفرج فيه وتحل ال software بجنبك، تبدا تطبق في الحاجات اللي يقول لك عليهم، وين ما يقول حاجة مهمة تمشي تكتبها، تكتب اي حاجة مهمة كي تحسها باش تفيدك تكتبها طول. تبدا مركز، لازمك تدخل في flow state، لازم تركيزك كله على ال task هيكي، ما فما حتى distraction. ابدا من الاول بساعة في النهار ومن بعد زيد بشوي بشوي باش تنجم تدخل بالساهل في ال flow state. ماذا بيك تبدا في ال deep work بعد دقيقة من اللي تحل عينيك، تشرب قهوة كان تحب وما تاكل حتى شيء، هيك باش يبدا مخك sharp على الاخر وباش نجم تركز بالسهل. ال habit الثالثة هي ال planning. ال habit هذه تخدم behind the scenes، هي اللي تعمل لك الفرق ما بين العباد الضايعين في الدنيا والعباد اللي شادين الدنيا من العنكوش. هذا علاش العباد اللي تقرا معايا ضايعين في الدنيا هكاك كي الريشة في الريح. احنا لا، انا وياك تو هنا حبوا نوصلوا غادي، وباش نوصلوا غادي لازم نعمل حاجات هذو. معناتها مش كي يبدا ريح يدي، كي يجينا اعصار واصلين واصلين ما فماش. ناخذ مثال بسيط نتاع planning في حياتنا. ال point توا A هي 10 subscribers، ال point B هي 1000 subscriber. انا تو باش نوصل من 10 ل 1000 شنو لازمني نعمل؟ لازمني نهبط على القليلة مرتين في الجمعه، ولازمني نكون متاكد الفيديو اللي باش نهبطه باش يبدل لك حياتك. انت لازمك تعمل نفس الحاجة بالضبط. ال point A هي غدوه كي باش نقوم الصباح، ال point B هي غدوه كي باش نرقد. شنو لازم نعمل في ال 24 ساعة هيكم باش نهاري يتعدى productive وباش نوصل لل goals نتاعي؟ تعمل daily plan، weekly plan، yearly plan. لازم حياتك تكون واضحه. وراه فما برشا bad habits تو عندك اشهر تحب تنحيهم وهما يتنحاو juste كي تعمل plan. مثال، تجي تقول لي تفرج في التيك توك، نقول لك شنو تيك توك؟ خاطر ال habits نتاعك مربوطين directement بال identity نتاعك، وكان ما تعملش identity لروحك باش تتحط لك the default identity اللي هي انسان ضايع في الدنيا، مدمن على التيك توك وبهيم. معناها كانك ما تحبش ال identity هذه، لازمك تصنع ال identity نتاعك. donc برا مشي جيب ورقة وستيلو ولا حل note ولا حل doc وابدا اكتب باش شنو الجول. مثال، نحب نتحسن في l'anglais، باش شنو ال purpose نتاع الجول هذا؟ علاش تحب تعمله؟ نحب نولي نحكي كيما ال natives. باهي، شنو هو ال outcome؟ شنو تحب يجيك؟ والله نحب نركح طفله امريكيه. باش شنو الحاجات اللي باش يعاونوك باش توصل لل outcome هذا؟ نتفرج في سيريات، نقرا كتب، نكتب، نحكي. باه، تو اختار ال next step نتاعك، شنو الحاجة اللي باش تعملها غدوه ولا تو. نتفرج في série بال anglais من غير subtitles. هيك ولا عندك plan نتاع جول معين. انت برمشي تطبقوا على ال goals نتاعك كل، اختار زوز ولا ثلاثه، ما تختارش برشا. هذه الطريقة ال simple. كانك تحب طريقه sophisticated اكثر نتاعك، تحكي بجدك معناها، تحب تعمل daily plans، weekly plans، yearly plans، تحب تنظم حياتك complètement، وقتها برمشي شوف ال link في ال description وخذ ال goal getter system تاعي. ال habit الرابعة هي ال reading. الحاجات هذم اللي قلتهم لك في الفيديو هذا كل تعلمتهم من الكتب. انت مشيت قريت كتب، تعلمت حاجات في الدنيا و des principes، مشيت طبقتهم في حياتي، وهكا كي حاجات طلعوا غلطه زدت تعلمت. خاطر تقرا حاجة في كتاب وبعد تمشي تطبقها في حياتك ما تخدمش، اما شنو كان تزيد عليها الحاجة اللي قريتها في الكتاب الاخر تو تولي تخدم. معناها تو شوف اي topic انت interested فيه والا عندك مشكلة في حياتك، شوف الكتاب اللي يحكي على ال topic هيك ولا يحكي على المشكلة هيك وبرا اقراه. نقولوا سيادتك يا سيدي متقلق خاطرك مسطك ما تعرفش تحكي مع العباد، برا امشي اقرا How to Win Friends and Influence People. ال habit الخامسة هي الصلاة. ليه الصحي عرقت؟ شفت التضحيات اللي نعمل فيهم باش نعمل لك فيديوهات باهينة؟ هذه باش تفيدك ياسر كانك كيفي، مخك ديما يغلي، ديما عندك افكار جدد وديما مخك يخدم ما يركحش. اول ما تبدا تصلي تو بشوي بشوي باش يجيك هكا شوية mental clarity هكا ومخك يريض ويفرغ. وكانك تتفرج في ياسر short form content، راهو مخك ça y est طرشق، ça y est طاب، ما عادش فيه شيء، ما عادش تنجم تركز في حد شيء. الصلاة باش تعاونك، باش تقوي لك ال focus نتاعك واللي هو حاجة fondamentale في حياتك. بالرسمي. كل شيء في حياتك مربوط بال focus، خدمه، entraînement، قرايه، كل شيء كل شيء. وكانك بين ال 14 و 17 وما تحبش هكا تعيش حياتك كيما العباد العاديين وتحب تاخذ حياتك وال goals نتاعك seriously، راك لقيت بلاصتك. معناتها اهبط اعمل subscribe خلينا نكبروا ال chaîne. وكانك تحب تنظم حياتك وتبدا تحقق في ال goals نتاعك على بعضه، برا شوف ال goal getter system تاعي في ال description. خاطر توا السوم رخيص على الاخر، راهو ب 10000، une fois شرا انسان باش ياخذ. معناتها take your chance، اعمل subscribe و bye.